بعد تصريحات الملحن رامي جمال واللي هاجم فيها الملحن عمرو مصطفى ووصفه بإنه نرجسي ومغرور، عمرو بعدها نشر بوست على الفيسبوك قال فيه: هو أنا أترككم تتعدوا بشكل غير قانوني على ألحاني يعني، ولحني تم غناؤه في برنامج على الهواء خدته وعملت منه أغنية وصورتها، وفي الآخر طالع تقول عليا نرجسي؟ نحن في زمن يصدق فيه الكاذب ويكذب فيه الصادق. أقسم بالله لو شفتك في أي مكان أنت وأشكالك لن تجدوا مني غير نظرة احتقار، واوعى تجري تسلم عليا زي ما عملت قبل كده علشان ههزقك، اوعى تجيب اسم تاني في مكان عشان هقضيك انت وكل اللي شبهك مطرب الدرجة الخامسة. ولكنه بعدها مسح البوست ده ونشر بوست تاني قال فيه: أنا نرجسي، أنا مغرور، أنا منفصل عن زمايلي وفي حالي، انا ابو جلابيه اللي ما بشوفش ومش بكلم حد في الوسط. ارتاحوا بقى وبطلوا تذكروا اسمي في كل مكان، اقعدوا اعملوا لجان في كل حتة تطلع تشتمني وبرامج مخصوص لمهاجمتي. كل ده لان لازم اكون منافق واشكر في ناس منافقة عشان صورتي تكون كويسة قدام الناس. طيب انا عايز صورتي تكون وحشة، ارتاحوا بقى.